حماد حبيبي حباب، غني لي غنية كوتي كوتي أمانة، بدي إياها بصوتك. ها فشرتي بعينك وليه بدك يعني يغني لك اغاني مايعه وانا على شواربي بوقف صقر؟ لا ما حزرتي يا حيف. كفو. بعدين انا بالشغل ما ينفع. كفو، بيض الله وجهك. قال كوتي كتكوت، كوتي نقرك من عينك، حلي عني. انت بتعرف انه اخيرا من امبارح اجى من هولندا، جاب معه كرز دخان. ليك اذا بتغني لي اشيل لك باكيتين وببعث لك اياهم مع سمير. إيه مو لعيونك، اسمعي لقلك. كوتي امور، كوتي شاطور، كوتي يا حياتي يا cutie. طب كوتي امور، ايوه كوتي شاطور عاشو، كوتي يا حياتي يا cutie، كوتي كوتي. شو رايك؟ تمام ولا ارجع عيدها؟ لكن اذا بتعملي هون 3 باكيتات بغني لك هي تبع الواوا، تبع هيفا وهبي، تبع بص الواوا، ليك الواوا، خلي الواوا يصح. ليكو اذا بدك بغني لك هي تبع الصراصير، انا بخاف كثير كثير من الصراصير. اذا بدك بصور لك فيديو برقص لك شرقي شوي. بس فيديو الرقص الشرقي 5 باكيتات.